طيب بصوا الحصه دي احنا هنكمل فيها طبعا على اللي فات اللي احنا عملناه الحصه اللي فاتت خلاص. بس طبعا زي ما قلت لكم عشان ظروف رمضان فاحنا عايزين ندوس شويه على نفسنا ونكمل. ذاكرت الحصه اللي فاتت دي اول واحده. طيب هيبقى في شويه عدم فهم المره دي بنسبه 70%. تحس ان الحصه وحشه والشرح سيء جدا والدنيا وحشه. ركز معايا، هتحس ان الدنيا مش الطف حاجه، لكن ده علشان احنا لسه كنا بادئين حصه وانت محتاج تفهمها الاول علشان نكمل. لو ان هبدا اراجع شويه اللي فات علشان حضرتك تدخل معايا شويه تاني في المود. طيب احنا الترم اللي فات خلصنا كل الانتيريورز كاسنان وقارنا بينهم وبين بعضهم، خلصنا كل البري مولرز وقارنا بينهم وبين بعضهم، والترم الثاني بدانا باول حاجه اسمها ماكسيلاري مولرز اللي هي الضروس العلويه. قشطه. طيب وعملنا مقارنه سريعه كده ما بين الماكسيلاري مولرز والمانديبلر مولرز، وقلنا ان الماكسيلاري مولرز بتوعنا بيكون عباره عن كام روت يا دكاتره؟ 3 روت صح كده؟ بينما اللور مولرز بيبقوا كام روت تقريبا؟ 2 روتس صح كده؟ طيب انا عايز اقول لك ان الابر مولرز عباره عن 3 روت، وكان اطول روت فيهم، ركز معايا يا دكتور، اطول روت فيهم كان هو البالاتال روت، يليهم الميزيو بكل، يليهم الديستو بكل روت. في اي مشكله في الحته دي؟ قشطه معايا؟ طيب هو بوكر فيس هو جاي متضايق؟ لا هو بس شويه تعبان ولا ايه؟ طب خش معانا في المود كده، انا بعيد عشانك فاهم. طيب فاحنا عندنا كام روت؟ 3 روت، بالاتال روت، ميزيو بكل وديستو بكل. كويس قوي. قلنا من برضو من المقارنات اللي ممكن نقارنها ما بين الضروس العلويه والضروس السفليه ان الضروس العلويه عندي بيكون عندها الابعاد مختلفه شويه عن الضروس الخلفيه. يعني لما تيجي تبص من الاوكلوزال سيرفيس هتشوف ان المسافه اللي من البكل لللينجوال كبيره جدا، بينما المسافه اللي من الميزيال للديستال صغيره. طب كنا بنسمي المسافه اللي هي من البكل لللينجوال دي كنا بنسميها ثيكنس ولا ويتس؟ ثيكنس. فمين عندي اكبر، الثيكنس ولا الويتس؟ الثيكنس اكبر منين؟ ده في اللي فوق ولا في اللي تحت؟ في الابر مولرز. قشطه. تحت الموضوع العكس، يعني هتلاقي المسافه اللي هي من الميزيال للديستال، المسافه اللي هي من الميزيال للديستال اللي كنا بنسميها الويتس هي اللي بتبقى اكبر منين؟ من الثيكنس اللي هي من الباكولينجوال دايمنشن. قشطه. طيب ده كلام عظيم جدا جدا، نقدر نبني عليه شويه حاجات تانية. ودخلنا شويه في الموضوع وقلت لكم ان في شويه جنرال رولز، في رولز مهمه جدا هنمشي عليها في المولرز كلهم. طب وانا عندي كام مولر اصلا؟ لو حضرتك تلاحظ كنا بنقسم البق كام ربع؟ 4. كنا بنسمي كل ربع اسمه كوادرنت. ممتاز. كل كوادرنت عندي فيه كام مولر؟ 3. حتى كنا بنديهم ارقام 6 7 8. فانا عندي 3 فوق و3 تحت، فيرست مولر، سكند مولر، وثيرد مولر، وتحت نفس الكلام. وحتى كنا بنسمي الثيرد مولر دول ضروس العقل، كنا بنسميهم ويسدم توس او ويسدم تيس اللي هي ضرس الحكمه، لانه كان بيطلع عن سنه 18 سنه. ممتاز جدا. طيب حطينا شويه جنرال رولز لازم الحصه اللي فاتت لازم ترجع لها، ده انا بس بدخلك في المود. من الجنرال رولز انه دايما احنا كنا قايلين من الترم الاول ان كل الاسنان اللي ربنا خلقها عندها حاجه اسمها لينجوال كونفرجنس. يعني ايه لينجوال كونفرجنس؟ ان كل الاسنان اللي اعرفها من اول السنترال لحد الايت، من اول السنترال لحد ضرس العقل، لما تيجي تبص لها تحس ان المسافه اللي من البكل اصغر في المسافه في اللينجوال. يعني بص البكل، بص المسافه عريضه ازاي، كل دي مسافه بكل، وبعدين تحس ان السنه اتاكلت ناحيه اللينجوال. الكونفرجنس ده ناحيه اللينجوال ولا ناحيه البكل؟ فبسميه لينجوال كونفرجنس. كنا بنقول ان كل الاسنان عندها لينجوال كونفرجنس دي ما عدا سنتين. الله يفتح عليك، upper 6 ولور 5. طيب اللور 5 دي كانت في الترم الاول ما تشغلنيش انا اللي شاغلني دلوقتي انه الابر 6 ده واحد من الاكسبشنز اللي ما عندوش لينجوال كونفرجنس. امال الابر 6 عنده ايه؟ ابر 6 عكس الصوره، كان البكل هو اللي صغير واللينجوال هو اللي ايه؟ كبير. فتحس ان الكونفرجنس حصل ناحيه البكل ولا ناحيه اللينجوال؟ وده سؤال اقسمت لكم بالله هيجي في الامتحان، وقلت لكم ما تعندونيش علشان لما اقول لك هتيجي في الامتحان هتيجي في الامتحان. يبقى مين السنه اللي عندها بكل كونفرجنس؟ ابر 6. ودي جمله هتبقى غريبه، بكل انا عارف ان هي لينجوال، ايوه ما دي شواذ القاعده انه ما فيش لينجوال بس في بكل كونفرجنس. قشطه تمام. طيب في كونفرجنس تاني احنا تمام. انت عليك ديون؟ طيب ما ديون، ما شايل هم ايه؟
انت كويس؟ اسمك ايه؟ يعقوب. يعقوب. ماشي يعقوب. سعودي؟ لا يمني؟ ماشي. في كونفرجنس تاني اخدناه اسمه ديستال كونفرجنس. يعني ايه ديستال كونفرجنس؟ ان كل الاسنان اللي هناخدها من هنا ورايح في المولر، سواء كانوا upper 6 upper 7 upper 8 ولور 6 ولور 7 ولور 8، عندهم كونفرجنس ناحيه الديستال. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مثلا هناخد مثال اللور 6. اللور 6 عنده 3 كسبات زي ما حضرتك شايف. عنده الميزيال طويل جدا، وعنده الديستال صغير. خدت بالك ان في كونفرجنس كده ناحيه الديستال؟ ده اسمه ايه؟ اسميه ديستال كونفرجنس. كده انا عندي كل الاسنان اللي اعرفهم عندهم تو كونفرجنس: لينجوال كونفرجنس وديستال كونفرجنس. تحس ان السنه اتاكلت مره من اللينجوال ومره منين؟ من الديستال. قشطه. طب ممكن تدينا مثال هنا على الابر مولرز؟ ممكن. في الابر مولرز كلهم عندهم برضو ديستال ولينجوال كونفرجنس، صح؟ اهو كلهم عندهم ديستال كونفرجنس وعندهم لينجوال كونفرجنس. طيب كل ما بنرجع لورا كل ما الديستو لينجوال كونفرجنس ده بيزيد. يعني ايه بيزيد؟ كل شويه تقص حته من الديستال وتقص حته منين؟ من اللينجوال. كمان مره تقص حته من الديستال وتقص حته منين؟ شايف الكسب اللي كان هنا ده؟ الكسب ده هسميه ديستو لينجوال كسب. كل شويه عمال يتاكل ولا ما يتاكلش؟ يتاكل. كل ما ارجع بقى لورا من ال6 لل7 لل8 كل شويه الديستال كونفرجنس يزيد واللينجوال كونفرجنس يزيد، لدرجه ان الديستو لينجوال كسب ده يختفي ولا يفضل معايا؟ ده سؤال امتحان. عشان كده الابر 6 لازم هتلاقيه بكام كسب؟ 4. وتعالى نسميهم. اول كسب اهو ميزيو بكال كسب، واللي ناحيه الديستال اسميه ديستو بكال كسب، وهنا ميزيو لينجوال كسب، وهنا ديستو لينجوال ايه؟ كسب. لازم هتلاقي الاربعه. لكن لو هتبص على ال7 او ال8 هتلاقي الكسب ده اختفى. فغالبا الشكل بيبقى كام كسب؟ 3 كسبات، وياخد شكل القلب واسميه هارت شيب. ده انا لسه هشوفه النهارده. تمام؟ طيب ممتازين جدا جدا. ماشي. من الحاجات اللي لازم تعرفها ان as we go posterior كل ما برجع ناحيه ورا من ال6 لل7 لل8 في شويه حاجات هتزيد. كان من ضمنها المسافه اللي كنا بنسميها روت ترانك. اسمها ايه دي؟ المسافه دي اللي هي ما بين الكراون والروت قبل ما الروت يتقسم ل3. هذه المسافه في ال6 بتبقى حوالي 4 مللي لو تفتكر الرقم، وبعدين في ال7 هتبقى حوالي طول شويتين الروت ترانك، هتبقى اكتر شويه. بص الروت ترانك عمال يطول ولا لا؟ وفي ال8 الروت ترانك طول جدا لدرجه ان الروت لما بدا يتقسم ل3 اتقسم في التلت الايه؟ سيرفايكال ولا الميدل ولا الابيكال؟ ابيكال. فبقت كل المسافه دي يا صديقي روت ترانك. كل المسافه دي ايه؟ كل ما برجع لورا من ال6 لل7 لل8 كل ما الروت ترانك يطول ولا يقل؟ يطول. طيب وبرده كل ما برجع لورا انا عارف وانت عارف من السنه اللي فاتت واخدينها الترم اللي فات ان الروتس تقريبا كلها بتبقى رايحه ناحيه الايه؟ الديستال. عارف هنا تحس ان السنه كلها رايحه ناحيه الديستال شويه اكتر، وهنا السنه كلها رايحه ناحيه الديستال شويتين 3 اكتر. كل ما الديستال انكلاينيشن بتاع الروت يزيد ولا يقل؟ يزيد. طيب بص على ال6 وبص على ال7 وبص على ال8. شايف ال6 ده؟ شايف الروتس بتاعته واسعه ازاي؟ الله يفتح عليك. اسمها ايه؟ وايدلي دايفيرج. طب ليه ال6 وايدلي دايفيرج؟ ال6 ده بيطلع عند سن 6 سنين، فعشان هو بيطلع بدري جدا سن طفل عنده 6 سنين فلازم يثبت. كانك واحد شبهناه راكب مترو او اتوبيس بيتحرك، فهو عايز يمسك وعايز رجله تثبت، فهيفتح رجله ولا يقفلها؟ فيبقى الروتس بتاعته وايدلي دايفيرج. ده ال6. طب ال7 اقفل رجلك سنه صغيره تحس ان هو جوه الروت، صح؟ طب ال8 الروتس بتاعته تبقى مالها؟ فيوزد. يبقى as we go posterior من ال6 لل7 لل8 الدايفرجنس اوف روت يزيد ولا يقل؟ يقل لحد ما الروتس حتى تبقى عندها فيوجن، او تبقى تقريبا تحس ان هم وان لارج فيوزد روت. قشطه. ده الكلام بتاع المره اللي فاتت. انا كده ابدا ممكن اتكلم معاك شويه في ال3 اسبكت
اللي هنتكلم عنهم النهارده. تمام؟ بس انت تقدر تروح البيت النهارده تسمع المحاضره تجريها كده على 1:30 ولا حاجه، هتلاقي الدنيا بتمشي معاك اسرع في المذاكره. خدنا المره اللي فاتت البكال اسبكت واللينجوال اسبكت بتاعت الابر مولرز، والنهارده هناخد ميزيال وديستال واوكلوزال. طيب هل الموضوع صعب؟ الموضوع مش صعب خالص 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 خالص. ولو حضرتك فتحت الكتاب هتلاقي الكتاب والورق الاثنين، هتلاقي الكتاب والورق الاثنين فيهم الميزيال حته صغيره والديستال حته صغيره. ولو فتحت الكتاب بتاع الكليه هتلاقي الكلام ده هو ما اتشرحش، لانه تقريبا الميزيال والديستال واحد. بس برضو قبل ما اشرح انا محتاجك تفكرني بالترم الاولاني. كنا بنقول ان كل الاسنان اللي نعرفها من اول السنترال لحد الايت كلهم بيرمننت وديسيديوس ليهم شكل هندسي من البكال اسبكت او اللينجوال اسبكت. الشكل الهندسي بتاعهم يبقى ايه؟ ترابيزويد. الله يفتح عليك، اديني مثال يا دكتور. السنترال كان عامل كده صح؟ ترابيزويد، زاويه صغيره سيرفايكالي واسعه ناحيه انسايزل. طب المولرز، كل المولرز عاملين كده، زاويه صغيره سيرفايكالي وكل ما بطلع لفوق ناحيه الاوكلوزال بتوسع ولا تضيق؟ الشكل الهندسي ده كنا مدينه شكل ترابيزويد. حد عنده مشكله؟ طيب وكل الاسنان اللي اعرفها، كل الاسنان اللي اعرفها من الميزيال اسبكت او الديستال اسبكت، بس كانت بتوع الانتيريور تراينجلر صح؟ بس بتوع الابر بوستيريورز. ايه هم الابر بوستيريورز؟ الاسنان العلويه بس الدروس اللي هم upper 4 upper 5 upper 6 upper 7 upper 8. فاكر الشكل كان عامل ازاي؟ خد بوسه في حضني. ترابيزويد ايه؟ معكوس او مقلوب. يعني بدل ما الشكل كان ضيق ناحيه السيرفايكال واسع ناحيه الاوكلوزال، الشكل الهندسي من الجوانب من الميزيال او الديستال الشكل الهندسي هيتعكس بالمنظر ده. حس ان الاوكلوزال بقى صغير، واول ما تنزل لتحت الشكل الهندسي وسع ولا ما وسعش؟ طب ليه يا رب خلقتهولي من الجوانب؟ يعني لما تيجي تبص للسنه دي من الميزيال تلاقي الاوكلوزال ضيق والسيرفايكال واسع. اوكلوزال ضيق عشان يبقى عامل زي الدبوس او الابره، فلما تيجي تحط حته اكل تخترقها اكتر ولا ما تخترقهاش؟ عارف ما انت كل مثلا لما تيجي انا عايز اخرم ورقه، او مثلا عايز اعدي مسمار في حيطه، او اسمها ايه شنيور في حيطه، اخلي سن الشنيور بتاعي ده رفيع ولا تخين؟ رفيع. كل ما يرفع كل ما يبقى سهل ان هو مدبب يخترق اكتر فيقطع الاكل اكتر وتاكل. طب ليه خلقه لي كبير؟ خلقه كبير عشان ما يتكسرش صح كده؟ يبقى الشكل الهندسي من الميزل والديستال بتاع الابر بوستيريور ترابيزويد مقلوب ولا مش مقلوب؟ مقلوب. الله يفتح عليكم. ترابيزويد with the smallest side، الزاويه الصغيره مش سيرفايكالي زي ما انت متعود، الزاويه الصغيره اوكلوزالي. وده سؤال امتحان قسما بالله. يعني الابر 6 و7 و8 اللي هناخدهم النهارده من الجوانب ميزل وديستال ترابيزويد مقلوب، ده كشكل هندسي. طيب الحاجه الثانيه، لما نيجي نبص للسن دي من الميزيال والديستال كانك شايفني انا سن اهو طبيعيه في كرش، كن في الكرش ده في كل الاسنان كان اسمه سيرفايكال ريدج صح؟ انت شايفه من البكل. طب هل ممكن اشوفه من اي جنب من الجوانب؟ لو جيت بجنبي وانت شايفني من الميزيال هتشوف كرش هنا ولا مش هتشوف؟ طب لو انا جيت بجنب الديستال هتشوف الكرش ولا مش هتشوف؟ هتشوف. فدايما في كرش هنا في التلت السيرفايكال بتاع السنه اللي هو السيرفايكال 1/3. الكرش ده بسميه سيرفايكال ريدج، هسميه سيرفايكال ايه؟ وده طبعا على البكل ولا على اللينجوال؟ يبقى هتشوف البكل واللينجوال. اصل انا لما اقف بالجنب اهو انت شايفني من الميزيال، ها ادي البكل وادي اللينجوال، انت شايف الميزيال بس شايف حدود البكل وشايف حدود الايه؟ اللينجوال. برافو عليكم. فدايما انا بشوف حدود البكل اهي وحدود اللينجوال اهي. بشوف في حدود البكل كرش كده ناحيه السيرفايكال بسميه سيرفايكال ريتش، وبشوف هايت اوف كونتور او حته بارزه، بس هذه الحته البارزه هذه المنطقه البارزه بتبقى في انهي تلت في السن؟ سيرفايكال ولا في الميدل ولا في الاوكلوزال؟ في الميدل. ودي القاعده العامه اللي احنا كنا بنقولها اكسبت الفايف لور ولا ابر لور. الكلام ده هيجي في الفاينل هتشوفه، هيجي في الامتحان. مش جه في الامتحان زي الفل خلاص. فاي شنه هتشوفها upper 6 7 8 هتشوفها بالمنظر ده، ترابيزويد مقلوب، ده الزاويه الصغيره اوكلوزالي، الزاويه الواسعه سيرفايكالي، وفي كرش اسمه سيرفايكال ريدج، وفي هايت اوف كونتور في الميدل 1/3. قشطه تمام.
خش بقى على الشرح. بص يا سيدي، انا عندي الابر مولر كانوا كام روت؟ 3. فكرني انهي روت فيهم الاطول؟ بلاتال، ادي الميزيو بكل، وادي الديستو بكل اقصر منه شويه، ومين اطول واحد فيهم؟ بلاتال. ممتاز. انا سن عندي 3 روت، ماشي؟ بلاتال واثنين على البكل، واحد ناحيه الميزيال وواحد ناحيه الديستال، ميزيو بكل وديستو بكل. لو انت هتشوف السنه دي من البكل هتشوف كام روت؟ 3. زي الصوره دي هشوف كام روت؟ 3. ميزيو بكل، ديستو بكل وبلاتال. لو هتشوفها من اللينجوال هشوف كام روت؟ 3 برضه. حد عنده مشكله؟ طيب لو هشوف السنه من الميزيال، خلي بالك في صباع اطول من صباع، ها؟ الصباع ده اطول من الصباع ده، ده ميزيو بكل وده ديستو بكل. هتشوف كام روت؟ 2. هتشوف البلاتال عشان اطول روت كده كده، وهتشوف الميزيو بكل ومش هتشوف الديستو بكل. ليه؟ عشان الديستو بكل اقصر منين؟ من الميزيو بكل. كأن بالظبط عندي 2 روت اهو، وانت شايفني من الميزيال، ادي ميزيو بكل وادي ديستو بكل، بس الديستو بكل اقصر وانت جاي من الميزيال. هتشوف انهي روت؟ ميزيو بكل، ومش هشوف الايه؟ وكده كده في روت بلاتال ورا اسمه بلاتال روت. فلو انت شايف الابر مولرز من الميزيال اسبكت هشوف كام روت؟ ده سؤال امتحان. والرسمه هتترسم زي ما انت عارف، انا هرسمها اهي. كيرش اسمه سيرفايكال ريتش، اوكلوزال ضيق، والكونتور اللي هو ده في الميدل 1/3. وهرسم كام روت بقى يا صديقي؟ هرسم 2 روت وركز معايا. ادي الميزيو بكل، وادي لا الديستو بكل وراه هنا الميزيو لينجوال او الديستو لينجوال كاسب، مش مهم، الميزيو لينجوال كاسب. ادي الروت اهو، بص كده، ده هرسمه وهعيده تاني كمان شويه. ادي البلاتال روت، وادي الميزيو بكل روت. فين الديستو بكل؟ وراه. هل انت شايفه؟ يبقى هشوف الروت ده اللي هو اسمه بلاتال روت. طيب شايف الروت ده شبه ايه؟ تحس ان هو شبه الموزه، صح؟ موزه بتبدا بحرف الايه؟ الميم. ركز، موزه بتبدا بحرف الميم. الميم. واحنا بنشرح انهي اسبكت؟ الميزيال، اللي بانهي حرف؟ الميم برضو، صح؟ اقسم بربي دي هتيجي في الامتحان. السؤال ده هيقول لك الابر 6 اللي حضرتك شايفه ده من انهي اسبكت البلاتال روت بتاعه يشبه الموزه؟ ولا بكل؟ ميزيال موزه. ميزيال اسبكت هيبان البلاتال روت شبه الايه؟ الموزه. ويعكس السؤال برضو، يقول لك انهي سنه عندها بنانا شيب روت؟ انهي سنه؟ upper 6 ولا upper 7 ولا upper 8؟ upper 6 فقط. وانهي روت اللي يبان موزه؟ البلاتال بتاع انهي سنه؟ upper 6. من انهي اسبكت؟ من الميزيال اسبكت. اقسم بالله دي هتيجي في الامتحان، اقسمت بالله. طيب وده الميزيو بكل روت اللي انت عارف وانا عارف ان في واحد وراه، بس عشان صغير فمش بيبان، فيبقى انا شفت كام روت؟ 2. لما كنا بنرسم الابر 6 من البكل اسبكت كنا بنشوفه، كان في عندي حاجه اسمها روت ترانك. فاكر روت ترانك؟ الروت ترانك كنا قايلين الرقم ده تقريبا كام ملي؟ 4 ملي، والرقم ده قلت لكم هيتحفظ وهيجي في الامتحان. لما تيجي تشوف هنا الروت ترانك هتلاقي روت ترانك تحس ان هو قصر شويه، بقى كام ملي؟ 3 ملي. الارقام دي حفظ صم. روت ترانك على البكل كام ملي؟ 4. على الميزيال كام ملي؟ 3. اسبق لك الاحداث شويه، 5. والارقام هتيجي في الامتحان. لا موجوده، هتلاقيها موجوده تحت في الجدول الاصفر اللي تحت ده كله، شايفه؟ عشان انا بقارن ما بين الميزيال والديستال. معانا يا يعقوب؟ طيب معلش انا بحب اعيد وازيد. كام روت في الابر 6؟ 3. اطول روت فيهم بلاتال، ثم ميزيو بكل، ثم لو انت هتشوف السنه من الميزيال هتشوف كام روت؟ طب لو هتشوف السنه من الديستال هشوف كام روت؟ 3. عشان هشوف البلاتال ده كده كده لانه اطول واحد، شوف الديستو بكل القصير وهشوف الميزيو بكل الايه؟ الطويل. سهله؟ طيب فانا هقارن دلوقتي ما بين الميزيال اسبكت ده بتاع ال6 وما بين الديستال اسبكت بتاع ال6 برضو، بتاع الابر 6 بس من الديستال اسبكت. هتلاقي المنظر اختلف شويه. اهي ادي السنه، وادي البلاتال روت، وعندي روت قصير، وعندي روت وراه شكله طويل ورا. انهي روت ده اللي انا برسمه؟ بلاتال روت. والقصير ديستو بكل، والطويل ميزيو بكل. الله يفتح عليكم. طب شايف يا صديقي الروت ترانك هنا بقت كام ملي؟
5 مللي. طيب انا مش عايزك تصدقني بس افتح الكتاب. هل احنا اتكلمنا على الابر 7 وابر 8؟ اتكلمنا بس على ايه؟ وقارنا ما بين الميزيال ومش فارقه معايا ال7 ولا فارق معايا 8 ولا هتتسال فيهم. طب هل اتشرحوا في المحاضره؟ مليار في المية لا. طب هل اتكتبوا في الكتاب؟ لا. يعني انا مطالب بايه؟ بالميزيال والديستال بس بتاع الابر 6. ال7 وال8 شبههم بالظبط ماشي، بس باختلاف انه مفيش موزه، مفيش الارقام اللي احنا قلناها 4 و3 و5. اتفقنا؟ تعال نقرا الورق في الحته دي. خليك انا معايا اهو. طيب بص يا سيدي، الميزيال اسبكت هتلاقيه الشكل الهندسي الجيومتريك اوتلاين ترابيزويد ويز ذا سمولست سايد اوكلوزالي ولا سيرفايكالي؟ اوكلوزالي، وده سؤال امتحان. طيب البكال اوتلاين، حدود البكال اوتلاين زي ما احنا عارفين هتبقى كونفكس مع الكريست اوف كيرفيتشر، قمه الانحناء في انهي تلت في السنه؟ سيرفايكال، عشان الكرش ده كنا بنسميه ايه؟ سيرفايكال ريدج. واللينجوال برضه كونفكس بس قمه الانحناء كانت في انهي تلت في السنه؟ سهله الدنيا. طيب الاوكلوزال اوتلاين، لما تيجي تبص على الاوكلوزال اوتلاين في قصب كان كبير جدا جدا جدا، القصب ده كنا بنسميه ميزيولينجوال قصب. مين اكبر قصب، الميزيولينجوال ولا الميزيوبكال؟ ميزيولينجوال القصب ده دايما اعرض واكبر من ميزيوبكال. قشطه. بص كده عليها في الورق ده، كده كده الميزيولينجوال احنا قايلين ان هو اكبر قصب. انزل شويه، شايف الميزيولينجوال قصب ده كان بيشيل حاجه فوق هم كده فوق راسه، كان اكسسيف فورميشن اوف انامل، كنا بنسميه تيوبركل اوف كارابيلي. تيوبركل اوف ايه؟ ودي كانت حاجه شبه القصب مثلثه بس هي عباره عن انامل فقط، شبه القصب هرميه الشكل بس اكسسيف فورميشن اوف انامل، اكتشفها عالم اسمه كارابيلي فسماها تيوبركل اوف كارابيلي. انهي سنه اللي عليها دي؟ ابر 6. على انهي قصب؟ كل دي اسئله امتحان. طيب انزل شويه هنتكلم عن الروتس. كام روت كان بي سين في الابر فيرست مولر؟ 2 صح. البالاتال روت انا معلمها لك بالاحمر عشان حضرتك تعلم عليها، از بنانا شيب شبه الموزه. ليه؟ لانه لونج ونارو ماشي. والبالاتال روت از نوت كونفايند للاوتلاين. يعني ايه مش كونفايند للاوتلاين؟ اصل انا قلت الحصه اللي فاتت عشان الناس اللي ما كانوش معانا، الابر 6 عنده وايدلي دايفرج. الروت خارجه بره حدود الضرس، خارجه شويه كده وشويه كده. حتى البالاتال روت خارج بره الحدود ولا مش خارج بره؟ يعني جوه الحدود كونفايند ولا نوت كونفايند؟ نوت كونفايند، خارج بره حدود الضرس. هايلين. طيب والروت ترانك في الميزيال كام ملي؟ 3، بس في الديستال كام ملي؟ 5. طيب انزل شويه كده، انزل شويه هتلاقي جدول مقارنه في الديستال والميزيال بس بتاع انهي سنه؟ ابر 6. مش عايز اعرف 7 و8. احنا قلنا في كونفرجنس هنا، ديستال كونفرجنس ولا ميزيال كونفرجنس؟ يعني لما اقارن ما بين الميزيال والديستال مين اللي عنده كونفرجنس؟ ديستال. فالديستال عنده كونفرجنس لكن ما فيش حاجه اسمها ميزيال كونفرجنس. ممتاز. طيب انزل سطرين كده 3 عند الحته اللي بالاصفر. روت ترانك في الديستال كام ملي؟ 5، بس في الميزيال كام ملي؟ 3. انزل اخر واحده كده، في كام روت في الميزيال يبان؟ 2. في الميزيال هنشوف كام روت؟ 2، بس في الديستال كام روت؟ 3. عارف الحتتين اللي في النص دول تحس ان قرايتهم صعبه وفهمهم صعب، ممكن نقراها كده؟ نقراها، قول لي ايه؟ ديستال ميزيال صح؟ ايوه الديستال مارجنال ريتش. ماله؟ كيرفد سيرفايكالي اكسبوزنج. فهمت ايه؟ ولا حاجه صح؟ صعبه. بص دايما افتكرني وانا بعمل الحركات المعوقه دي بتاعت الست اللي هي الشحاته دي. فاكر لما كنا بنقول اي سنه فيها كسب عندها ميزيال كسب سلوب وديستال كسب سلوب، مين اطول؟ الديستال اطول ولا الميزيال اطول؟ الديستال دايما اطول. الديستال دايما ايه؟ فالكسب سلوب راح زائق الديستال مارجن ريدج لتحت ولا مش لتحت؟ لتحت. عارف فيلم عمرو دياب بتاع الكتعه اللي كانت بتخطف الاطفال؟ بتمشي عامله كده دي. فالديستال اطول ولا مش اطول؟ اطول. في هنا ديستال مارجن ريدج وفي هنا ميزيال مارجن ريدج. مين اللي هيبقى مور سيرفايكال، اقرب للسيرفايكال، الديستال ولا الميزيال؟ الديستال. طب هلف لك كده زي الكتعه، بص اللفه. ها انا نزلت لك الديستال، شفت الكاسبوت ولا ما شفتش اكتر؟ لما نزلته الكاسبوت اللي فوق بانت ولا مش بانت؟ بانت. فهمتوا حاجه؟ طب لما تشوفني من الميزيال هل شايف الكاسبوت؟
شفت الدنيا اتفهمت ازاي؟ يبقى دايما الديستال مارجنال ريدج مور سيرفايكال عن الميزيال مارجنال ريدج. اكسبوزنج يعني يكشف لك مور من الاوكلوزال سيرفيس كاسبس تقدر تشوفها. قشطه. هسال سؤال امتحان هيحطك في سؤال كده ابن لذينه صعب، وانت حاسس ان انت داخل تتروق في الامتحان وامتحان عبيط قوي. السؤال ده بيجي از كيس سيناريو، كانك دكتور في عياده. يقول لك دخل عليك مريض عنده 18 سنه او 20 سنه. ده شاب ولا صغير؟ لا شاب. شاب. كويس. يعني السن ده بتاع سنان بيرمننت ولا ديسيديوس؟ بيرمننت اكيد. ماشي. 20 سنه فيبقى الاسنان اللي عنده بيرمننت. يقول لك عنده ضرس انا مش عارف انهي ضرس. انت هتقول لي الضرس ده ايه؟ هديك علامات وتقول لي انهي ضرس. لقيت عنده الروت بتاعه بنانا شيب. غريب قوي. استنى انا لسه ما كملتلكش السيناريو. بنانا شيب. وانا الحقيقه لقيت عنده برضو شيء غريب جدا، اكسسيف فورميشن اوف انامل على كسب انا مش عارفه. قول لي السنه وقول لي الكسب اللي عليه هذه الشيء وقول لي الشيء ده وقول لي انهي روت الليموزه. انهي سنه؟ upper 6. والشيء ده يسمى tubercle of Carabelli. على انهي سنه؟ upper 6. من على انهي كسب؟ ميزولينجوال كسب. وانهي روت الليموزه؟ باراتا روت. اللي هو الاطول ولا مش الاطول؟ اطول. ده سؤال امتحان بس بالعبط ده. طب عارف في الابر اي نفس ال6 الابر 6 يشبه تماما في الديسيديوس الابر سكند مولر. ابر 6 شبه الابر اي. هيجيب لك نفس السيناريو بس طفل عنده 3 سنين ويقول لك عنده اكسسيف فورميشن اوف انامل. ايه دي؟ تيوبركل اوف كارابيلي. اصل التيوبركل اوف كارابيلي موجوده على الديسيديوس وموجوده على البيرمننت، بس في البيرمننت في انهي سنه؟ ابر 6. وفي الديسيديوس فين؟ ابر اي. الكلام ده ما خدناهوش قبل كده، خدناه قطع لسانك في الانترودكشن في الشابتر بتاع الاناتوميكال لاند ماركس، في الجزء بتاع الاناتوميكال لاند ماركس. ماشي؟ سهله؟ لو عايزين تصوروا الهبل ده صوروه وبعد كده نشرح الاوكلوزال بقى. بنخلص الابر مولر اليوم صح؟ احنا خلصنا خلاص. انا ضحكت عليكم اصلا. فاضل لي اسبكت واحد اللي هو الاوكلوزال وشويه كده في شويه كلام تافه كده وخلاص. كسبات الديستال كاسب سلوب دايما اطول من الميزيال كاسب سلوب. ماشي؟ قول لي صحيح، هو احنا لما بنيجي نتكلم على الابر مولرز ابر 6 و7 و8 غالبا عندهم كام كسب؟ 4. بس في سنان ممكن الكسب يختفي زي ال7 وال8. كل ما برجع لورا في كسب كان معرض انه يختفي اللي هو انهي كسب؟ ديستولينجوال كسب. فال7 ممكن يبقى ليه شكلين، يا 4 يا كام كسب؟ يا 3 كسبات، يا 4 كسبات يا 3. وال8 3 كسبات ولو ربنا طرح فيه البركه هيبقى 4، لكن الاساسي بتاعه كام كسب؟ 3. ممتاز. فانا هرسم دلوقتي upper 6 وركز في الرسمه كويس جدا. upper 7 وupper 8. وهقول لك ان ال6 ده هو ليه شكل واحد، اصل ده سؤال امتحان. والكونفرجنس الموجود بكل ولا لينجوال؟ بكل كونفرجن. ديستال ولا ميزيال؟ ديستو بكل كونفرجنس. طيب هرسم ميزيو لينجوال كسب كبير جدا. ماشي؟ جنبه كسب صغير اسمه ديستو لينجوال كسب. وبعدين ادي الميزيال اهو، وادي ميزيو بكل كسب، وادي الديستو بكل كسب. سهله؟ طيب ادي البكل، ادي اللينجوال، ادي الميزيال، ادي الديستال. خدت بالك ان في ديستال كونفرجنس وفي بكل كونفرجنس. ماشي؟ مش هنقولها بقى، هنقولها هتلاقيها مكتوبه في الورقه يعني. مين اكبر كسب كده بالعين المجرده؟ الكسب ده اللي كنا بنسميه ميزيو لينجوال كسب، والكسب ده هنسميه ديستو لينجوال كسب. طب الكسب اللي ناحيه الميزيال على البكل ميزيو بكل كسب، وده ديستو بكل كسب. طيب يبقى الابر 6 شكل واحد 4 كسبات. طب ال7 هذا ال7 ليه شكلين، يا اما يبقى 4 كسبات، ولو بقى 4 كسبات هيبقى شبه ده بالظبط. اتفقنا؟ يا اما يبقى كام كسب؟ 3 كسبات. ولو 3 كسبات الشكل هيختلف شويه، يبقى عندي كسب ميزيو بكل، كسب ديستو بكل، وكسب واحد بس في اللينجوال، فشكله بقى شبه القلب. صح؟
خلي بالكم اللي مصاحب او مرتبط يوم 14/2 الفالنتاين، عشان لو ما كنتش فاكر يعني. ماشي؟ مش انتوا لسه في سنه اولى، عايزين ترتبطوا من دلوقتي؟ خلاص. يبقى لو 4 كاسبات هيبقى كام شكل المنظر ده بالظبط، ولو 3 كاسبات هيبقى ايه؟ هارت شيب. حلو قوي. طب ال8، ال8 اصل انا كل ما برجع لورا كل ما الكاسب اللي كان هنا الصغنن ده اللي هو الديستولينجوال كاسب بيختفي. فال8 غالبا 3 كاسبات شبه مين؟ شبه ده. وممكن لو ربنا طرح فيه البركه يبقى الكاسب ده موجود اللي هو الديستولينجوال كاسب، فيبقى زي مين بالظبط؟ سيم از upper 6. قشطه؟ ايه؟ معلش كلام كثير بس الابر 6. ايه ده يعني انا ثانيه واحده انا هذاكر سنه واحده دي بس، وهتفهم الفروقات لو كسب اختفى ايه الفرق اللي هيحصل. بس دي عليها كلام كتير ها في الاماكن التانية مش بيقولوه ومش بيتشرح. مش بتكلم ان احنا اجمد ناس، بس الكلام بيتشرح بطريقه غلط، وفي المحاضره بيتقال الكلام في النص بيسيح ويتوه، فبتجيب مليار سؤال في الحته دي عشان تشوف مين حضر ومين ما حضرش. اتفقنا؟ تعالى بقى ركز كويس جدا. لو تعبت خد بريك، لو تعبت ناخد بريك نكمل. طيب بص يا سيدي، اي سنه شبه الابر 6 كده فيها 4 كاسبات، عندي ديبريشنز واليفيشنز كده لازم يبقوا موجودين. زي ايه؟ مفيش سن ربنا خلقها بوستيريور يعني 4 5 6 7 8 ما عندهاش هذا التريانجلر فوسا. كنا بنسمي التريانجلر فوسا ده بنسميه ميزيال تريانجلر فوسا. وعنده من الناحيه الثانيه مثلث شبهه اسمه ديستال تريانجلر فوسا. مفهومه؟ طيب كده في كام فوسا؟ 2. صغيرين ولا كبار؟ صغيرين، فهسميهم ماينور فوسا. يعني ايه ماينور فوسا؟ فوسا صغيره. والديستال تريانجلر فوسا برضو تعتبر ايه؟ ماينور فوسا. طيب عندي كام فوسا تانية؟ عندي 2 بس كبار. فين يا دكتور؟ هقولهم لك لما تفتكر لي شابتر الاليفيشن والديبريشن بتاع الترم الاول، ان في ريدج بالعرض كنا بنسميه اوبليك ريدج. فاكر الاوبليك ريدج؟ ريدج بالعرض. حتى كنا بنشبهه بالخاين، بدل ما التراينجلر ريدج بتاع الميزيو لينجوال كاسب ده يمسك في ده، خانها ومسك فين؟ في اللي قدامه. ثانيه واحده، هو الاوبليك ريدج ده ماسك انهي كاسب؟ في انهي كاسب؟ ميزيو لينجوال في ديستو بكر. اقول لك على سر، اي سؤال في الابر 6 اجابته ايه؟ مين اكبر كاسب؟ مين اعرض كاسب؟ مين اللي شايل تيوركل اوف كارابيلي؟ مين اللي عمل اوبليك ريدج؟ طب لو افتكرت او نسيت يعني تفتكر هو الاوبليك ريدج ما بين الميزيو لينجوال ومين؟ اعكس الميزيال بالديستال واعكس اللينجوال بالايه؟ بالبكر. يبقى ميزيو لينجوال كاسب مع ديستو بكال كاسب. سهله؟ طب يا دكتور فين الفصتين التانيين؟ لا دول فصتين كبار بقى. بص بتبقى عامله ازاي؟ فصه هنا كده في النص، فصه هنا في النص كده اسمها سنترال فصه. اسمها ايه؟ طيب ثانيه واحده هكتبها هنا كده، سنترال فصه. ودي ميجور ولا ماينور؟ ماشي دي ميجور. في فصه تانية كبيره، في فصه تانية هنا كده في الجنب شكلها بيضاويه الشكل، ودي بتبقى ديستال ناحيه الديستال من الاوبليك ريدج، فهسميها ديستال فصه. هسميها ديستال ايه؟ ودي ميجور ولا ماينور؟ ممكن تعد لي كام فصه لحد دلوقتي؟ 4. 2 ماينور 2 ميجور. مين الماينور؟ ميزيال تراينجلر وديستال تراينجلر فوسي. مين الميجور؟ سنترال فوسا وديستال فوسا. يمين المارجنال ريدج، يمين قصدي الاوبليك ريدج، شمال الايه؟ الاوبليك ريدج. حد عنده مشكله؟ طب في اليفيشنز ثانيه، ده في اليفيشن اوعى تنساه، ده في دايما مارجنال ريدج موجود هنا في الحرف كنا بنسميه ميزيال مارجنال ريدج، وريدج هنا في الحرف بنسميه ديستال مارجنال ريدج. ميزيال مارجنال ريدج وديستال مارجنال ريدج. تعال نعد الاليفيشنز. تعال نعد الاليفيشنز. 1 ميزيال مارجنال ريدج، 2 ديستال مارجنال ريدج، اوبليك ريدج. كده كام اليفيشن؟ 3. معلش اوعى تنسى كان في هنا اكسسيف فورميشن اوف انامل كنا بنسميه تيوبركل اوف
كارابيلي. ده اليفيشن ولا ديبريشن؟ ده اليفيشن اكيد. على فكره كان موجود في 60% من الناس، اوعى تنسى. قشطه. طيب يبقى 1 2 3 4. تمام؟ تمام. طيب تعالى نعد الجروفز. في جروفز يا دكتور هي بقى اصلا اللخبطه في الجروفز، وغالبا سهله قوي. في 2 جروفز انت عارفهم. في جروف اسمه بكال ديفلوبمنتال جروف، صح؟ اللي هو ناحيه البكال، بسميه ايه؟ بكال ديفلوبمنتال جروف. وجروف تاني ناحيه اللينجوال هسميه لينجوال ديفلوبمنتال جروف. حد عنده مشكله؟ تمام. بص بقى، في جروف بيوصل ما بين الفصه الصغيره والفصه الكبيره. الجروف اللي هنا في النص ده هسميه سنترال ديفلوبمنتال جروف. اسمه ايه؟ ثانيه واحده. هذا السنترال ديفلوبمنتال جروف، يعقوب ركز معايا وهتلاقي الورقه انا هقراه معاك. السنترال ديفلوبمنتال جروف ده بيوصل ما بين ماينور وماينور، ولا ميجور وميجور، ولا ماينور وميجور؟ مين هي الماينور؟ ميزيال تريانجلر فوسا ولا الديستال تريانجلر فوسا؟ ومين هي الميجور؟ سنترال فوسا ولا ديستال فوسا؟ اصل السؤال ده بيجي في الامتحان. السنترال ديفلوبمنتال جروف صح وغلط بيوصل ما بين الميزيال تريانجلر فوسا والديستال تريانجلر فوسا؟ غلط، بيوصل ما بين الميزيال والسنترال فوسا. قشطه؟ ممتاز. في جروف تاني يا عم؟ ده في جروف تاني وتاني. بص بقى كده، في جروف غريب قوي بيعبر ما بين السنترال فوسا وينط فوق الاوبليك ريدج ويوصل ما بين السنترال فوسا والديستال فوسا. جروف بينط بيعبر من فوق الاوبليك ريدج. ايه ده؟ اسمي الجروف ده ايه اللي من فوق الاوبليك ريدج ده؟ اسميه ايه؟ الجروف العابر للاوبليك ريدج هسميه ترانسفيرس. ترانسفيرس بالعربي يعني عابر. ترانسفيرس جروف اوف اوبليك ريدج. حد عنده مشكله؟ الجروف العابر للاوبليك ريدج ده منخفض ولا مش منخفض؟ الجروف ده شق. بس ثواني، هو بيمسك ميجور في ميجور ولا ماينور في ماينور ولا ميجور وماينور؟ مين هم الميجورز؟ سنترال فوسا وديستال فوسا. خدوا قلب. الجروف الاخير، في جروف هنا كده بسميه الكلب. الجروف الكلب لانه بيتنسي، اسمه دوج. ايه الجروف ده؟ ديستال اوبليك جروف، نختصرها في حروف كلمه دي او جي. كلب. كلب بيتنسي دايما. الجروف ده ماسك انهي فصه في انهي فصه؟ ديستال فصه في ديستال تراينجلر فصه، ميجور وماينور. حد عنده مشكله؟ فهمتوا الصوره دي؟ خد بقى كل الاسئله. مين اكبر قصف في الابر 6؟ مين اللي شايل تيوبركل في كارابيلي؟ مين اللي عامل اوبليك ريدج مع ديستو وبكال كاسب؟ قول لي جروف واحد بيربط ما بين تو ميجور فوسي. ترانسفيرس جروف اوف اوبليك ريدج. طب قول لي الجروف كونكتنج بتوين، بيوصل ما بين ديستال فوسا وديستال تراينجلر فوسا. الدوج اللي هو الديستال اوبليك جروف. طب قول لي جروف تاني بيوصل ماينور في ميجور، بس الماينور ميزيال تريانجلر فوسا والميجور سنترال فوسا. سنترال ديفلوبمنتال جروف. اسمه ايه؟ سنترال ديفلوبمنتال جروف. الله اكبر العظيم. طيب قول لي كم جروف موجود؟ 1 2 3 والبكال ديفلوبمنتال جروف واللينجوال ديفلوبمنتال جروف. كده في كام جروف؟ 5. حد عنده مشكله؟ طب في كام فصه؟ 4. كام ميجور وكام ماينور؟ 2 ميجور و2 ماينور. سهله. انا فاضل لي حاجه صغيره كده، بس انت لازم تبقى مهندس جوه نفسك شويه. فاكر الزاويه اللي كنا بنسميها الزاويه المنفرجه والزاويه المنبسطه والكلام ده؟ والناس اللي كانوا لغات، الزاويه اللي هي اكتر من 90 دي كنا بنسميها اوبتيوس انجل، اللي هي اكتر من 90. طب والاقل من 90 كنا بنسميها اكيوت انجل، صح؟ دي اقل من 90 ودي اكتر منين؟ ده سؤال امتحان على فكره. قول لي الزاويه اللي هنا دي اوبتيوس ولا اكيوت؟ اوبتيوس. طب واللي هنا؟ لا، الاثنين شكلهم ايه؟ اوبتيوس. يبقى هنا اوبتيوس انجل وهنا مين اللي عامل اوبتيوس انجل؟ ومعاه
مش انا هفتح ايدي واعمل كونكشن بحبك وبحضنك وهعمل اتصال ما بيني وبين افتح ايدي ولا اقفلها؟ يبقى مين الزاويتين المنفرجه الاوبتيوس؟ الاثنين ميزيولينجوال و ديستو باكل. طب الزاويه دي اكيوت. طب والزاويه دي ثانيه واحده ارسمها حلو اكيوت. يبقى في زاويتين اوبتيوس وزاويتين ايه؟ الشكل الهندسي ده لازم حضرتك تحفظه صم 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 صم، لان الشكل الهندسي ده تحس ان هو عامل زي المربع المعوج كده. كنا بنسمي الشكل ده رومبويدال. فاكر الرومبويد ده او الرومبويدال شيب؟ يبقى الابر 6 شكل هندسي عامل ازاي؟ رومبويدال. طب الابر 7 باربع كاسبات شكله عامل ازاي؟ رومبويدال. طب لو 3 كاسبات هارت شيب. طب الابر 8 لو 3 كاسبات هارت شيب. طب لو 4 كاسبات اطلب منك طلب. مش احنا كل ما بنروح من ناحيه ال6 لل7 لل8 كل ما الزوايا الاوبتيوس تبقى اوبتيوس اكتر والاكيوت تبقى اكيوت اكتر والكونفرجنس يزيد. ايه رايك اقول على دي مور رومبويد واقول على دي مور رومبويد؟ سهله بس. قشطه. طيب هسال سؤال عبيط انا قايله في اول الحصه. المفروض ان الثيكنس اكبر ولا الويتس؟ الثيكنس اكبر منين في كل السنين دي؟ تيجي نقرا الورق؟ يلا بينا. اول حاجه احنا بنقارن ما بين الفيرست مولر والسكند مولر والثيرد مولر 6 و7 و8. ال6 كده كده 4 كاسبات. طب ال7 مقسوم نصين، يا 4 كاسبات يا 3 كاسبات. طب ال8 يا 4 كاسبات يا 3 كاسبات. كويس. قول لي ال6 لو 4 كاسبات الجي اي او ال اللي هي الشكل الهندسي، الجي اي او ال شكل هندسي شكله رومبويدال صح؟ طيب لو ال7 4 كاسبات هيبقى مور رومبويدال ماشي؟ طب لو 3 كاسبات هارت شيب. ال8 لو 4 كاسبات مور رومبويدال، لو 3 كاسبات هيبقى هارت شيب. طيب في كام كاسب في الابر 6؟ 4 كاسبات. خلي بالك انا عارف وانت عارف ان كل كاسب ليه في النص كده حاجه اسمها تراينجلر ريدج. يبقى كل كاسب بكام تراينجلر ريدج؟ ب4. زودهم لي على الاليفيشن والنبي وانت بتحفظه ماشي؟ طيب يبقى في 4 كاسبات ب4 تراينجلر ريدج. مين اكبر كاسب؟ ميزيو لينجوال كاسب، يليهم ميزيو بكال كاسب، يليهم ديستو لينجوال كاسب، ثم ديستو بكال كاسب. ده المفروض. بس هتلاقي في الكتاب الكلام مختلف. هنا هنقف واديني حته بس لحد الريفيجن. هنسال مسؤول الدفعه عشان كل سنه بيغيروا الموضوع ده. ترتيب الكاسبات، اكبر كاسب دايما كده كده مش مختلفين ان هو الميزو لينجوال، ومش مختلفين ان هم يليهم الميزيو بكال كاسب. حد عنده مشكله؟ سنه بقى يقولوا يليهم الديستو لينجوال وسنه يقولوا يليهم الايه؟ ديستو بكال. الكتاب مكتوب فيه ايه؟ الكتاب ميزيو لينجوال ميزيو بكال ديستو بكال ديستو لينجوال. فاحنا لو هنمشي تبع الكتاب هيبقى الترتيب اصغر حاجه الديستو لينجوال. لو هنمشي تبع الورق واللي قالوه السنه اللي فاتت هيبقى الترتيب اصغر واحد الديستو ايه؟ بكال. مش مهمه وهنعرفها بعدين، مش مهمه خالص ماشي؟ طيب بص كده لو بنكمل سطر شويه تحت الاليفيشن دي، في تيوبركل اوف كارابيلي على انهي كاسب؟ على الميزيو لينجوال كاسب. طيب وفي كام مارجنال ريدج؟ 2. ميزيال مارجنال ريدج اللي هي اسمها ام ار، وديستال مارجنال ريدج اللي هي دي ام ار. سهله الدنيا؟ طيب انزل لي شويه على الديبريشنز. خلينا في ال6 لوحده بس، خلينا نخلصه. في كام ميجور فوسا؟ 2. اول واحده كبيره في النص كان اسمها سنترال فوسا، ثم في واحده تانية اسمها ديستال فوسا. شايف في سطر اسمه ايه خبيث؟ السنترال فوسا شكلها ايه؟ تراينجلر. بص مكتوبه السنترال فوسا ايز، اكتب عليها اسمك عشان لما تيجي في الامتحان وما تحلهاش تعرف ان انت اللي قصرت. طب والديستال فوسا؟ لينير او اوفال، مدوره صغيره كده ومدوره. سهله الدنيا؟ طيب انزل شويه، في كام ماينور فوسي؟ 2. ميزيال ترانجلر فوسا وديستال ترانجلر ايه؟ فوسا. طيب الديفلوبمنتال جروفز، عندي كام ديفلوبمنتال جروف؟ عندي جروف في النص اسمه سنترال ديفلوبمنتال جروف، بيوصل ما بين ايه وايه؟ ميزيال ترانجلر فوسا اللي هي الصغيره، وسنترال فوسا اللي هي ايه؟ الكبيره. سهله؟ طب انزل شويه كده تاني، في جروف تاني اسمه ترانسفيرس جروف اوف اوبليك ريدج، بيوصل ما بين
كونفرجنس، ميجر وميجر، سنترال فوسا وديستال فوسا. انزل شويه في الورق هتلاقي في جروف تاني اسمه ديستال اوبليك جروف، او الكلب اللي احنا بيتنسي ده، اللي هو ما بين الكبيره والصغيره، ديستال فوسا وديستال تريانجلر ايه فوسا. فاهم؟ وفي 2 جروفز كده ما ننساهمش، بكال ديفلوبمنتال جروف ولينجوال ديفلوبمنتال ايه جروف. حد عنده اي ازمات؟ ممتاز ممتاز ممتاز. طيب انزل شويه في النوتس كده. النوتس دي بقى دايما بتحتوي على كم معلومات كتير ممكن يجي في الامتحان. ال6 عنده انهي كونفرجنس، ديستال ولا ميزي؟ ديستال. بس بكال ولا لينجوال؟ بس كل الاسنان دي عندها ديستو لينجوال كونفرجنس ما عدا الابر 6 ديستو بكال كونفرجنس. فانا عندي كونفرجنس هنا اسمه ديستو بكال، بس كلهم التانيين ديستال ولينجوال، صح؟ طيب انزل شويه، مين الزاويتين الاوبتيوس؟ اي سؤال في الابر 6 ما تفكرش، ميزيو لينجوال وديستو بكال. ماشي. طب والاكيوت؟ 2 التانيين ميزيو بكال وديستو لينجوال، سهله عبيطه. طيب مين اكبر سنه فيهم؟ خلي بالك انا كل ما برجع لورا كل ما حجم السنه بيصغر، يبقى مين اكبر واحده؟ ال6، يليهم ال7، يليهم حتى ال8. غالبا كام قسم؟ 3، فغالبا صغنطط في الحجم. طيب بص بقى، اقلب صفحه كده، اقلب قصدي مش صفحه، اقلب حته جزئيه عند الابر سكند مولر. لو 4 كسبات هتلاقيني عامله مشترك مع ال6 الاربع كسبات لانه الاثنين واحد. طب لو ال7 ده 3 كسبات هيبقى الشكل الهندسي بتاعه ايه؟ هارت شيب. طب انزل شويه تحت كلمه هارت كده هتلاقي فيه في النوتس، شايفها؟ عنده ديستو لينجوال كونفرجنس، شايفها؟ ديستو لينجوال كونفرجنس، والاوبتيوس ارمور اوبتيوس، والاكيوت ارمور اكيوت. ما انا كل ما برجع لورا الزاويه الاوبتيوس هتبقى اوبتيوس اكتر، والزاويه الاكيوت هتبقى اكيوت اكتر. عشان كده الشكل الهندسي في ال7 هيبقى مور رومبويد. ماشي؟ طيب وطبعا ال7 تفتكر عنده تيوبركل اوف كارابيلي او كاسب اوف كارابيلي؟ لا، ده حصري على الابر 6. ماشي. طيب لو هارت شيب بقى ده صديقي، هتلاقي عنده ديستولينجوال كونفرجنس ده كده كده، بس ما فيش الديستولينجوال كاسب. هذا الديستولينجوال كاسب اختفى ولا ما اختفاش؟ اختفى. فعنده كام كاسب على اللينجوال؟ 1، فبقى الشكل هارت شيب. بس اوعى تنسى انه بالرغم من انه قلب، وطبعا القلب يعني حب، لسه في نفس الحب بنفس الايه، الاتصال اللي ما بيننا، اللي هو كان اسمه اوبليك ريدج. هو هارت شيب وفي كسب اختفى بس هل الكسب اللي اختفى ده مؤثر في حبي ليك؟ ابدا. فلسه في اوبليك ايه؟ ريدج. قشطه سهله. هتلاقي نفس الكلام في الايت لو 3 كسبات هو. اقلب الصفحه. كان في ناس قاعده على القهوه بيحششوا، ماشي؟ جيتي في الوقت اللي مش هينفع. فقالوا ما تيجي نضرب كده نظريه، فاهمني؟ اللي هو ايه؟ مين الكسبات الاساسيه ومين الكسبات الثانويه؟ قال لك هنعمل نظريه اسمها برايمري كاسب تراينجلر ثيوري. هم مجموعه بجد من الناس الحشاشه اللي قاعدين مش لقوا نفسهم فاضيين، فقال لك ما ندي للعلم ده شكل كده، نديله عمق بحيث ان هو يبان ان احنا بنقول كلام مهم. هو كلام عبيط قوي. هو مين الكسب اللي هنا اللي اختفى؟ ديستولينجوال كاسب. تفتكر ده طالما بيختفي اعتبره برايمري كاسب ولا سكندري كاسب ملوش لازمه؟ طب في كام كاسب برايمري مستحيل يختفوا؟ 3، اللي هم ميزيو لينجوال كاسب، وديستو بكال كاسب، وميزيو بكال كاسب، وديستو بكال كاسب. ال3 دول تفتكر يا صديقي عاملين شكل مثلث ولا مش شكل مثلث؟ فراحوا عاملين نظريه، قال لك نظريه المثلث بتاعه الكاسبات الاساسيه، اي كلام في التحشيش منه. ماشي؟ برايمري كاسب تريانجلر ثيوري. المهم ان السؤال هيجي في ازاي في الامتحان، هيقول لك مين هم البرايمري كاسبس؟ ميزيو لينجوال، ميزيو بكال، ديستو بكال. مين هو السكندري كاسب؟ ديستو لينجوال. لو حبت كمان اللي بيحط الامتحان محشش، هيقول لك ايه حدود المثلث؟ الحرف ده حدوده عند الميزيال مارجن ريدج، والحرف ده حدوده عند البكال كاسب، والحرف ده حدوده عند الاوبليك ايه؟ ريدج. بس تحشيش في تحشيش في تحشيش. هل ليها لازمه؟ ولا اي حاجه، بس تيجي في الامتحان انه غالبا اللي بيحط الامتحان بيبقى محشش. ماشي؟ قشطه. على فكره الحشيش ده شيء جميل، انتوا لازم لازم تجربوا حتى. استغفر الله العظيم. في شويه بقى نوتس زياده والله بيطلع ابداع احيانا، بس ما تجربوش بكثره، يعني حته صغيره. في شويه سام اكسترا نوتس مهمه قوي.
هي للامانه مش مهمه ولا حاجه، بس انت هتعرفها، عارف هتحفظها عن ظهر قلب لما تيجي تشتغل علاج عصب. انا لما باجي اشتغل علاج عصب لابر 6 او 7 او 8 عارف ان انا هلاقي كام روت؟ 3 روت. اطول واحد فيهم هو مين؟ بلاتال، يليهم ميزيو بكال، يليهم انا عارف ان هم 3 روت، فالمفروض في كام فتحه للعصب؟ 3 فتحات. فلما اجي ابص كده ادي السن اهي، هلاقي فتحه هنا كبيره كده للبلاتال روت، دي اللي تدخلني على البلاتال روت، وفتحه هنا كده اسمها ميزيو بكال روت، وفتحه هنا للديستو بكال ايه؟ روت، المفروض صح؟ طيب فدول حاجات كده كده هتبقى موجوده، ماشي؟ في بقى جنب الميزيو بكال ده عشان كبير شويه ساعات تلاقي فتحه صغيره كده هسميها ام بي 2 اللي هي ميزيو بكال 2. يعني ايه ام بي 2؟ على اساس ان في فتحه اولانيه اسمها ام بي 1 وفتحه ثانيه صغيره اسمها ام بي ايه 2. بس دي على فكره بقى احنا زمان كنا بنقول ان هي نادرا ما بتبقى موجوده. لما تيجي تشتغل بنسبه 80% كل الناس عندها قناه ثانيه صغيره، بس حضرتك وانت بتنظف العصب يا يعقوب بتعمل الثلاثه الاساسيين وبتنسى الام بي 2 دي، فما بتنضفهاش، فبيفضل فيها عصب يلتهب ويعمل لك خراج، وانت كدكتور بطيخه مهندس يعني في نفسك او بتاع تجاره سباك يعني ما تبقاش عارف الابسس ده او الخراج ده جه منين. دي عشان في قناه تانية اسمها ام بي 2. حضرتك نظفتها ولا لا؟ يعني القناه الزياده دي في انهي روت في الثلاثه؟ في الميزيو بكال روت. فلما اجي اسالك في الامتحان مين الروت اللي في الثلاثه اللي عنده فتحتين؟ ميزيو بكال روت. طب ايه رايك في واحده كبيره وواحده صغيره، وغالبا الشكل هيبقى كده، ايه رايك من الشكل ده كنا بنشبهه از كيدني شيب؟ فاكر الكيدني شيب دي قلت لك هتشوفها في حتتين، في الابر 6 والابر 4. جمع معايا ماشي؟ قشطه. يبقى في كام روت كانال اساسيين؟ كام قناه للعصب اساسيين؟ 3، بلاتال وميزيو بكال وديستو بكال، بس في واحده زياده اسمها ام بي 2. بس خلاص احنا خلصنا كل الايه الشابتر بتاعنا. كام سؤال كده عشان انا بحس ان انتوا خلاص بقى دي الزتونه بتاعت الابر مولرز. مين اكبر سنه في الماكسيلاري مولرز؟ الابر مولرز عندهم كام روت؟ 3. اطول واحد بلاتال، يليهم مين السنه اللي عندها بنانا شيب روت؟ انهي روت اللي موزه؟ البلاتال. من انهي اسبكت؟ موزه ميزيال اسبكت. ممتاز. قول لي روت عنده قول لي سنه عندها روتس وايدلي دايفيرج. ابر 6. طب هل ال7 وايدلي دايفيرج؟ لا. طب مين السنه اللي عندها فيوزد روت؟ ابر 8. طب قول لي سنه في الثلاثه كان عندها شكل واحد بس، 4 كسبات. طب ال7 عنده كام شكل؟ 2. يا 4 كسبات يا 3 كسبات. طب ال8 يا 3 يا 4. مين الكسب المعرض انه يختفي؟ عشان في كونفرجنس اسمه ايه؟ ديستو لينجوال كونفرجنس. بتقصه مره من الديستال ومره منين؟ من اللينجوال. بس ال6 عنده ديستو لينجوال ولا ديستو بكال؟ دي اسئله الامتحان. قول لي في كام فصه في الابر 6؟ 4. 2 ميجور و2 ماينور. طيب قول لي مين اعرض كسب؟ مين اللي عامل اوبليك ريدج؟ طب مين الزاويه الاوبتيوس؟ مع ديستو بكال. طب الزاويتين الاكيوت؟ ميزيو بكال وديستو لينجوال. اي كلام. طيب قول لي في حاجه اكسسيف فورميشن اوف انامل على سنه في الثلاثه دول انا مش عارفها ايه دي؟ ابر 6 واسمها تيوبركل اوف كارابيلي. قشطه. طيب و60% من البني ادمين. قول لي لو ال7 بقى 3 كسبات هيبقى شكل الهندسي بتاعه ايه؟ هارت شيب. هيبقى باوبليك ريدج ولا من غير اوبليك ريدج؟ بس خلاص روحوا بقى انا زهقت. ده كان الابر مولرز. عارف انت لو ذاكرت الابر مولرز كويس جدا جدا هتيجي في اللور مولرز الدنيا سهله قوي. اقول لك على الزتونه، هتيجي في الديسيديوس هتحس ان انت جامد جدا. ماشي؟ 4 هنا هم اي حاجه 4 هنا شبه ال4 هنا شبه ال4 هنا، ولو في 3 كاسب هنا شبه هنا، بس اختلاف الحجم. ايه؟ السبلمنتال جروفز كده كده كل ما برجع لورا بتزيد. دي هتلاقيها معلومه في اول حصه يعني اللي هي في الحصه الاولانيه. ماشي؟ هشوفكم ان شاء الله المره الجايه. جاهزين للعملي؟ جاهزين؟ يلا بينا. اشتغل عملي ولا يلا؟